يوم، وراح اقول لكم بعد شوي شو في الحلقة. ولكن بدي اقول مساء الخير لمعاذ الكود اليوم معي بالاخراج، هاي ابو الزوز امي شوايب. بكل حب رح رافقكم مايكروفون، انا جورج هرام، وعلى نبلش حلقتنا لازم نقول دايما وهلأ صار فينا نقول. بلشنا. حبيتك أكثر ما في، وعطيتك قلبي وعيني. حبيتك أكثر ما في، وعطيتك قلبي وعيني. تركتيني وعني. ضيفنا لليوم بحلقة استثنائية، المفروض يكون معي بحلقة طار السهر ولكن ما أجا. ما انه هو جاي من السفر وتعبان، وانا كنت راح بلش طار السهر باول. احنا فنان سوري من مواليد مدينه حلب، هو جزراوي من مدينه الملكيه، بلش حياته الفنيه بسن 30 بمدينه حلب، وبدا بدراسه الاصدار العديد من الاعمال الفنيه مجددا في الفلكلور العربي من سوريا الحلبي الجزراوي. بعدين انتقل الى لبنان ليبدا عمل بيصدره هو بعنوان. بعدين الغنيه كانت هي انطلاقه نحو النجوميه. غير بلادي خبرني احكي لي عنه، طمني على الغاب اني اشتقت له. استمر بعد بتقديم أعماله الفنية حبيتك أكثر ما فيه، أكثر ما فيه عملته اللي هن ثبت خطاه بمشروع نجوميته. بعدين بدأ بالتنويع فأصدر رمية منا مشتاق ينسيني، وجهها البعض ضده واتهموه باعتماده بنجاحه على تجديد الأعمال القديمة دون تقديم أي جديد، متناسين أغاني الخاصة اللي هي تقيلة شوي والله لحبك ومشتاق ينسيني، لأنه هن بعتقد أنه ما حققوا النجاح اللي حققته أغنية حبيتك أكثر ما فيه. لا بعدين اجت غنية لالا. اما البوماته فهي 5 البومات قديمة فولكلور وطرب مجدد، والبوماته الخاصة وهي مشتاق انا حبيت وانه اللي بحبك الله لحبك، والبوم سورياني. هلا انا ما رح اعرف الفظه كتير منيح. عن أعماله مصورة الفيديو كليب كانت الله على حبك مشتاق تيني أكتر ما في عمل. طبعا اللي كسرت الدنيا هي عمري ربطو دو ليليانو، ما بعرف إذا صح أنا قريتها، رحم لي بارثو بريخو دوز دوز. وأم الفنان اللي عم نحكي عنها شملت لبنان سوريا الأردن مصر السويد ألمانيا فرنسا إيطاليا وهولندا. أعماله هي من إنتاجه الخاص. الله الله على حبك، الله الله. ليش حاطط لي أغاني سامر قبر؟ ما بعرف. طبعاً ضيفنا لليوم مقاتل وشرس من الدرجة الأولى، طموح، عنده قوة إرادة رهيبة جداً، عنده قوة الناس اللي حواليه. طبعاً هو بيعتبر أنه قليل كتير، ولكن أنا بعتقد أنه محبة الجماهير حواليه كتير رهيبة. ومثل ما سامر قبره يسعدني مساك. مساء الخير. عم بسمع صوتي أنا؟ عم نسمع صوتك. أوكي على اليمين. مساء الخيرات جورج. أول شيء شكراً كتير على هالمقدمة الحلوة.